وقبل ما نبداو ما تنساوش تصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وتاني قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo هكا باش يعني نكمل نحط لكم بزاف les vidéos قبل ما يخلص ان شاء الله رمضان. برك ادعموني بهذاك ال j'aime وبالتعليقات الشابة كيما نتوما. هنايا قبل ما نبدا la vidéo تاع التنظيف او تنظيمات او تغيير الصالون، حبيت نشارك معكم هادوما الورق اللي راهم يتباعوا. قولوا لي حتى نخلص رمضان باش حتشاركيهم معنا. فلقيت هاد المقطع، يعني مقاطع كانوا عندي، قلت نشاركهم معكم في la vidéo تاع اليوم. علاش لا؟ هادوما الورق راهم يتباعوا مطبوعين هكا، فيهم التصاور تاع رمضان كريم، تلقاو تاع عيد سعيد، تلقاو يعني بزاف اشكال ولا بزاف مطبوعات في هاد الاوراق الغذائية. نتوما واش راح ديروا؟ حديروا le flan. بعد ما ديروا ال flan تاعكم لازم يكون la couleur يا اما يعني في ال rose يا اما يكون في ال jaune، donc la couleur تكون يعني باش يبان فيها هاد الطبعات، فهمتوني؟ تقطعوا الطبعات تاعكم على الشكل اللي راهم مبين في الورقة، يعني الشكل مدور ولا carré، وتروحوا تحطوه شوية واحد deux يعني 5 secondes à peu près فوق ال flan تاعكم، وشوفوا كيفاش ينطبع. والناس يحضروش، فربي يكون في العون ان شاء الله. اكيد يعني الخدمة هذه ولا ال nettoyage ولا الشغل تاع الدار ما راحش يخلص، لكن صحتنا اولى. نهار نكونوا عيانين الله غالب، ربي يقدرنا، ونهار نكونوا شوية قادرين هكذا. فهيا رحت مباشرة هذه كما راكم تشوفوا، عاودت رجعت كامل هذوك les housses اللي غلفت بهم ال fauteuil ات كانوا نشفوا، ورحت شبحتهم بهاد هادوما les housses ولا هادوما les coussins plutôt. هادوما كنت شريتهم واحد النهار، صورت لكم العام اللي فات la vidéo تاع المشتريات تاع هاد المخايد، شريتهم من Alger Centre. Voilà هادوما المخايد نسيت الاسعار تاعهم، ان شاء الله اذا تفكرت حنحط لكم la vidéo تاعهم لتحت في صندوق الوصف، ولا تلقاوها هنا تمر في الفوقه. فيكونوا يعني بشكل عشوائي، هاد المخايد ما يتباعوش يعني يبيعوا لكم 6 هكذا كيف كيف ولا 7 كيف كيف، لا لا، يتباعوا بشكل عشوائي يعني حبه بحبه وانتم تكوبليوهم. وهذه هي يعني الفكرة تاع هاد les coussins، انهم تجي كل موديل يجي وحده. من بعد عاود رجعت بعد ما غسلت تاني هادوما les napperons ونشفوا، عاود رجعتهم لبلاصتهم. Bien sûr كنت مسحت الغبرة كيما قلت لكم. ولذا كنتو يعني من الناس اللي يكونوا خدامين وما عندهمش الوقت وكامل، فاكيد هاد الخدمة كامل حتخدموها العشية في الليل بعد ما تجوا من الخدمة تاعكم. Donc احكموا ورقة وستيلو وكتبوا كامل واش عندكم في الدار تاعكم، واش خصكم عندكم، زعما غسيل الحوايج، عندكم تمسحوا الغبرة تاع الصالون، تجبدوا les services تاع نهار العيد، عندك زعما les gâteaux، اكتبي كاع انواع les gâteaux اللي راكي رايحة تخدميهم، زيدي اكتبي كل نوع تاع غاتو بالوصفه تاعو ب les ingrédients تاعو، باش تروحي مباشرة وتشري les ingrédients اللي تسحقيهم فقط هكا، يعني باش الوقت يكفيك اولا، وتكون عندك سهولة باش تلقاي الحاجة تاعك، ماشي تروحي زعما عند مول الحلويات اللي يبيع لوازم الحلويات وتبقاي تخمي واش تسحقي في هذيك الوصفة اللي اصلا انتي ما وجدتي لهاش. فورقه وستيلو في كل حاجة، اما باش تبداي ال ménage تاعك تكتبي باللي راكي حتغسلي les stores، تكتبي باللي راكي حتغسلي les housses تاع ال fauteuil، بلي تغسلي الزربيه، تكتبي بلي par exemple تجبدي ال service فلاني، وهكذا نقاط فقط في الورقة تاعكم. والله العظيم نهار تجي حتخدمي الشغل هذاك من غدوه من داك تلقاي كل حاجة قدامك، تبداي بيهم étape par étape. فهمتوني البنات؟ Donc هذه حاجة جد جد مهمة. اما بالنسبة لي راهم والفين يخدموا الشغل هكذاك فقط، فهذه خلاص اذا خرجت عليكم علاش لا. انا راني نهضر بالنسبة للناس اللي toujours عندهم مشاكل، اذا كانوا خدامين وما كانش يكفيهم الوقت، même اذا ما كانوش خدامين وما يكفيهمش الوقت ولا ما يعرفوش يسيروا الاموراتهم يعني اليومية. صراحة أنا هذه خرجت عليا، هذه تاع ورقة وستيلو ولا نكتب كل حاجة في نقاط ونكوشي يعني واش كملت. أنا كي كنت نقرا في la fac كنت كل يوم كنت رايحة نقرا la fac نكتب واش راح ندير في la fac. Par exemple حنشري des photocopies ولا حنشري أنا les polycopes ولا ça dépend، نكتب لي نشري ال polycope فلاني. اذا كان عندي rendez-vous مع l'encadreur تاعنا زعما تاع ال mémoire ولا نكتب بلي عندي à telle heure عندي rendez-vous مع l'encadreur. نروح مثلا نشري ستيلوات ولا نشري des marqueurs des feutres، نكتب كل حاجة في ورقة. كل حاجة صدقوني كي نجي العشية للدار ونلقى روحي هذيك الورقة c'est bon كوشيتها وكملتها نفرح. اما نهار ما نكتبهاش شحال من حاجة ننساها ونقول يا ريت كتبتها. فهذه نصيحة فقط بالنسبة للناس اللي ينساو ولا ما عندهمش يعني نظام معين راهم يمشوا عليه وتلفت لهم، ففقط هكذا حبيت نعاونهم. هنا حطيت الزربية. تاع الصالون. كنت حطيت هذه راهي خفيفة، نحيت هذيك تاع ال caniche ورحت مباشرة حطيت بعد ما مسحت الغبر على la table هذه تاع الصالون، درت chemin de table وبديت نوجد في la décoration اللي توالمو. بالنسبة لهادوما كاع les accessoires ولا هاد la décoration اللي راكم تشوفوا فيها شاركتها معكم العام اللي فات في المشتريات. ادخلوا la vidéo حنحطها لكم من تحت في صندوق الوصف بحول الله، شوفوا la vidéo وشوفوا الاسعار اللي كانوا يعني هذاك الوقت. اكيد حتلاحظوا فرق كبير في الاسعار ما بين العام اللي فات وهذا العام، حتلقاوهم زادوا في الاسعار، شيء طبيعي. عندي هاد ال canapé في الصالون درت له تاني هاد الشوره وهاد المخده الصغيرة في الوسط. الان شوفوا النتيجة النهائية تاع الصالون ديالنا، شوفوا اللي وصلنا لها، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله يعني النتيجة النهائية تكون عجبتكم ونالت اعجابكم. هاد la vidéo الخفيفة ظريفة، ان شاء الله نكون حفزتكم. انا الغاية تاعي من هاد la vidéo اني نحفزكم على التنظيف اذا كنتوا قاعدين، اذا ما قدرتوش، يعني احيانا نكونوا هكذا متكاسلين شوية، فطبيعي جدا اني يعني نحب نحط هاد النوع تاع الفيديوهات باش هكا نحفزكم معايا وتخدموا معايا كيما راني نخدم انا في الدار. نتلاقوا la vidéo الجاي بحول الله. bye.